وهذه القضية محكومة من جهة، أولا قبل ما نذكروا على المضمون، محكومة بطبيعة اللجنة، محكومة بالسياق. طبيعة اللجنة هي لجنة كواحد العدد من اللجان اللي دارت قبل منها، سواء فيما يخص التعليم تحت رئاسة المرحوم مزيان بن الفقيه، أو لا حول التقاعد، أو لا حول تعليم من جديد بعد ما أبان على الإفلاس ديالو واللي عطات قانون الإطار. الحكومة كتلجأ في آخر المطاف إلى تمرير ما تراه هي بدون أخذ من الاعتبار الآراء اللي واردة في المجتمع ومن ذوي الحق. وأيضا هذا النموذج ديال اللجنة الاستشارية اللي كانت على شاكلتها أيضا هي لجنة ذات طابع تأسيسي، وكانت على شاكلتها أيضا لجنة المانوني فيما يخص الدستور، هي لجان اللي ما كتحظاش بواحد نقولوا واحد الدعم شعبي وما منبثقاش بشكل مجتمعي، وقافزة على المجتمع، علما بأنه المجتمع على كل في أحزاب سياسية، وفي حركة نقابية مناضلة، في حركة حقوقية، في جمعيات المجتمع المدني، منها الحركة الأمازيغية، منها الحركة النسائية، منها الحركة الشبيبية. كان المفروض أنه أي لجنة على الأقل تشكل من هذا الإطار. وكان أيضا أنه من المفروض على أنه بعد 65 سنة منذ الاستقلال الشكلي أو المنقوص، على أنه أي إطار باغي يتأسس واللي غيأسس المغرب جديد واللي غيأسس المنظور جديد لهذا المجال التنموي أو البديل التنموي، بعد ما تم التعبير على فشل ديالو الذريع واللي على كل قالتها ولا ما قالتهاش الدولة كتحمل فيه التبعات والمسؤولية الأولى. وكان هذه المسألة خص يكون محط تقييم ومحاسبة أيضا. ثم أنه كانت هذه اللجنة اللي عندها طابع تأسيسي تكون لجنة منبثقة من المجتمع كتحظى بالشرعية الشعبية، وعلى أنه المسار يكون واحد المسار كيتحلى بالمنهجية الديمقراطية، بمعنى أنه يكون هذا النموذج التنموي محط نقاش عمومي، وأنه غيفضل تعاقد سياسي مجتمعي. وبالتالي كان المفروض على أنه يكون كيحظى بواحد اللجنة تكون كتحظى بمشروعية شعبية، والمسار يكون كيحظى بواحد المسار ديمقراطي شعبي، إلا بغينا النتيجة على تكونها مقبولة من طرف كل المغاربة، على أنه غدا نقدروا كاملين نقولوا بأن عندنا بديل تنموي جديد. ثم كاين السياق، فهاد اللجنة كتشكل في واحد الإطار ديال واحد السياق اللي محكوم من جهة بالنظرة البوليسية اللي سائدة اليوم عند الدولة، واللي كتعني الاعتقالات، اعتقالات الشباب المدون، اعتقالات أصحاب الأغاني، اعتقالات الكل اللي كيعبر على رأي مخالف، اعتقالات النشطاء ديال الحراك واستمرار اعتقال النشطاء ديال الحراك. وبالتالي ما كاينش هناك مساحة حقيقية للديمقراطية والحرية الرأي والتعبير والتنظيم. العديد من الإطارات نقولوا ممنوعة من حق ديالها في السمعي البصري، ممنوعة حتى أحيانا من وصولات الإيداع. وبالتالي هذه الإطارات المعارضة الحقيقية، وبالتالي في هذا السياق اللي كيتم على أنه حتى على مستوى القوانين الاجتماعية كيتم التراجع على واحد العدد من القوانين، وكنسن قوانين زجرية كالقانون الآن مطروح أمام البرلمان المتعلق بالإضراب، واللي هو عمليا قانون كيجرم الإضراب، أو القوانين اللي كتهيئ التغييرات المطروحة على الوظيفة العمومية، هذا أو قانون النقابات اللي عمليا باغي يلغي النضال خارج إطار النقابات، بمعنى التنسيقيات والإطارات اللي كتخوض الإضراب بدون ما تكون في إطار نقابي غيتم منعها من الحق في النضال والحق في الإضراب. هادشي كلشي كيعطي بأنه ليس هناك جدية في التعامل مع هذا البرنامج التنموي، وعلى أنه إحنا كنعتقدوا بأن البرنامج التنموي
اللي غادي يكون ما هو الا استمراريه لما هو قائم، اضافه لانه عندنا ارهاصات وعندنا تحليل وعندنا معلومات بانه راه جاهز، بانه تم باستشاره وتداول مع لو مع البنك الدولي ومع المؤسسات الماليه الامبرياليه، وبالتالي هذه مجرد فقاعه ستنتهي بانتهاء هذا الحديث، وربما راه انتهت اصلا. نعم، هو في الواقع الحال هو استماع اولا، بالتالي ليس هناك اخذ ورد، ليس حتى استشاره، فهو استماع ولا انصات، وبالتالي لن يفيد. والعديد من المؤسسات اللي حاضره عبرت على انه راه كتجي فقط باش تقول لهم هذا هو اللي تحدثت عليه، راه قالوه تما، حتى مثل فيدراليه اليسار الديمقراطي، وكاين احزاب سياسيه بما فيها حزب عريق ديال حزب الاستقلال اللي عبر على انه هذا الشيء راه ماشي معقول، على انه يتم تجاوز الاحزاب وتجاوز الحركه النقابيه وتجاوز المجتمع وتشكيل لجنه من خارج هذا الشيء كله اللي بالورث احد القضايا المصيريه بالنسبه للمستقبل ديال الشعب المغربي. في اعتقادنا احنا وفي السياق اللي تحدثت عليه وفي اطار هذا اللي كان الارهاصات اللي كتعمل بانه غتكون هناك استمراريه بما هو قائم، بل ستتعمق هذا النموذج القائم على النيوليبراليه، على الليبراليه المتوحشه، هو الذي سيتعمق. بل اذا كانت هناك اراده ورغبه فانه يكون هناك نموذج حقيقي، اولا خاص على المستوى الاقتصادي القطع مع بعض القضايا الاساسيه والجوهريه، يمكن فقط نعطيكم العناوين ديالها. خاص القطع مع الريع والاحتكار. الريع اللي اليوم هو اللي كيسود في الاقتصاد ديال المغرب من خلال الكريمات في اعالي البحار وفي النقل الدولي وفي المقاليع وفي غيره. والاحتكار انه السوق محتكره لواحد العدد من اللوبيات، وهي اللي تتحكم في الاسعار، وهي اللي كتصرفها. مثال اللوبي ديال المحروقات اللي التقرير ديال اللجنه ديال الاستطلاع اللي دارها البرلمان خرجت بخلاصه بانه مباشره من وراء تحرير الاسعار اللي دارها حكومه بن كيران، على انه كيربحوا 2 ديال الدراهم في الليترو. ولحد الان ما قدت الدوله دير حتى شي حاجه تحدث على تسقيف الاسعار، تحقق هذا فقط دايره رسوم ديال 5 سنتيم هي اللي دايرها في هذا الباب. وبالتالي هذا فهذه الاجواء، هذا الوضع ديال الاقتصاد من هذه الشكله هو اللي جاي. ثانيا تبعيه الاقتصاد المغربي، كنعرفوا بانه الاقتصاد المغربي هو تبعي الاقتصاد الفرنسي والاقتصاد الاسباني والمؤسسات الامبرياليه بصفه عامه. من المفروض على انه الاقتصاد المغربي يكون او كيخدم الاهداف ديال ولا كيجاوب على الاحتياجات الحقيقيه ديال الشعب المغربي فيما يخص الجانب الغذائي ديالو. احنا تستعمرنا على اساس انه راه كنجو القمح وكيمكن يتصدر القمح لفرنسا. اليوم ما كان فلحوش ولا ما كنوجدوش نص ديال القمح اللي كيحتاجوه المغاربه ونص ديال السكر اللي كيحتاجوه المغاربه، وقس على ذلك. اذا كاينه هذه الوضعيه ديال التبعيه، وكاينه على الوضعيه ديال انه ليس هناك من تنميه حقيقيه. المؤشر ديال التنميه ما كيفوتش بالمعدل 3%، و3% كنسبه ديال النمو ما يمكنش تنتج فرص الشغل، لان فرص الشغل كتطلب واحد نسبه نمو من 6 إلى 7% على مدى 10 سنين حتى 15 سنه، هو اللي ماشي قائم اليوم. وبالتالي هناك ضحك على الدقون، هناك فقاعه، هناك مسرحيه لدري الرماد في العيون. ليس الا هذا على المستوى الاقتصادي. على المستوى السياسي من المفروض اذا كانت هناك رغبه حقيقيه في القطع مع مخلفات الماضي على انه لا بد من تغيير دستوري كيجعل فعلا المسؤوليه والمحاسبه حقيقيه وكتشمل الكل، وانه السلطه ما تبقاش ممركزه كما اليوم في واحد الدستور اللي حاضره فيه المناحي ديال الاستبداد وديال التحكم، ولانه الجوهر فيه
الجوهر ديال السلطه بقى في يد المؤسسات المخزنيه، وبالتالي لا يمكن على اننا سنلج العصر بهذه المقاربات اللي كاينه اليوم، سواء على المستوى الاقتصادي او على المستوى السياسي المؤمل، وحتى على المستوى الاجتماعي. اليوم على المستوى الاجتماعي كاين هناك 24 مليون على عتبه الفقر، 12 مليون فقراء، 4 مليون في الفقر المدقع، وهذه 5 سنين ولا اكثر وهما باقيين تيدويو على السجل الاجتماعي من غيديروا واش من عند الحليمي واش من عند شي حد اخر. وبالتالي كاين هناك هدر للزمن الاقتصادي وللزمن السياسي وللزمن الاجتماعي والمغاربه. وكاين هذه المساله لن تمر بسلام. المغرب على فوهة بركان من الناحيه الاجتماعيه بابعادها السياسيه وبخلفياتها الاقتصاديه، والوضعيه قابله للانفجار في اي لحظه، وليس هناك من يحرك ساكن. بحال كما قال لهم شراك الدار شاعله فيها العافيه وحنا كنشوفوه في جهه اخرى. اولا الاحزاب السياسيه كلها وقيمته، كلها ومستواه، وكلها اعتباراته. كاين احزاب سياسيه تؤتت المشهد السياسي، كاين احزاب سياسيه اللي وكتستافد من الدعم على هذا الاساس، ما كدير حتى حاجه غير يا ما يحتاجوها في شي موقف ولا يحتاجوها في انتخابات. كاين احزاب اللي معارضه حقيقه للنظام بغض النظر على خلفيتها، هذا مساله اخرى، ولكن الدوله غير راغبه في التعاطي معها. وكما كان الحال هذا ايضا مؤشر على مستوى تعاطي الدوله مع التعبيرات ديال المجتمع. الا ما كانتش الدوله بغات تتعاطى مع التعبيرات ديال المجتمع بما فيها التعبيرات ديال المعارضه الحقيقيه، المعارضه راه خصها تكون خلي الاحزاب المندمجه في النسق السياسي وفي بنيه السلطه. لا بد اللي كتشكل الحق الرسمي لا بد من التعاطي مع الحق المضاد، وإلا ما كانش التعاطي بشكل ديمقراطي حقيقي مع الحق المضاد سيفرض نفسه مجتمعيا، وسيفرض نفسه في الساحه، وسيفرض نفسه في مقدمه الحركات السياسيه والاجتماعيه. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في 20 فبراير وتابعونا على المواقع التواصل الاجتماعي.